السلام عليكم البنات، مرحبا بكم عندي اليوم جديد. بغيت ندير لكم واحد جوج وصفات منعشين. بغيت ندير لكم لي كروكي ديال لي بوم دو تير ديال البطاطاز، والوصفه التاليه غادي ندير لكم لي كلاص والشوكولا، موس كلاص الشوكولا، ما تيكونوا بحال الموس وكلاص الشوكولا. غنوري لكم هاد لي بوم دو تير درتهم على جوج اشكال، درتهم طولي ودرت الشكل الثاني بحال خبيزات صغار. البنات تيجيو زوينين، تبعوا الطريقه اللي درت لهم الا عجبوكم. تقدروا المهم تاكلوا مع الفريت، مع المايونيز، مع اي صوص بغيتو. لي موس شوكولا، موس كلاص وشوكولا هما جوج زوينين حتى هما. نوري لكم بحال هكا. هما البنات الا درتوهم ديروهم واحد 2 زور 3 زور في الثلاجه. ولا البنات غادي نخليكم ويلا زيدوا معايا باش تشوفوا الطريقه. السلام عليكم حبوباتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم. اليوم عندي من جديد وصفه جديده. غنجيب لكم ديما الوصفات المنعشه البارده ابوبخي كل نهار ونهارو. غندير لكم واحد الموس كلاصي وشوكولا، هو ساهل بسيط، كلشي الواحد كلشي زعما يقدر يديرو، اي بنت اي مراه تقدر ديرها ولو حتى المبتدئات. يلا دروكا بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه والمقادير ان شاء الله. المقادير البنات هانتوما غنوري لكم. عندي 3 صفر ديال البيض، هانتوما 3 ولا 4 على حسب القياس اللي بغيتو ديروا هانتوما. هادي عندي ابوبخي 200 غرام دو شوكولا نوار. من الاحسن تكون شوكولا كحله نوار، انا كنبغيها ديما نوار دو طفاصون، عمرني ما تنبغي شي حاجه اخرى. هادي وغادي نديرو 6 البيض. انا عندي البيض ديالي صغير نتوما، عندي ابوبخي 6 صغار، هادو صغار بزاف. وعندي قطرات من الحامض، وعندي 2 معالق ديال السكر، واستسمح عندي 2 بنانات درتهم في الثلاجه. عندي 2 بنانات ها هما درتهم في الثلاجه باش غنطحنهم، باش الا بديت معكم غادي نطحن معكم هذا الخليط. مرحبا البنات، غادي ديروا الشوكولاط الاكحل مع شويه الزيت نباتيه ولا الزبده، وغادي ديروها في الميكرووند، ولكن غادي تقلوها مزيان واحد 30 ثانيه حتى تذوب. غادي نبقى نهضر معكم وميم طون غادي ندير معكم حاجه ثانيه. غادي تهزوا هذا الصفر د البيض، هانتوما الصفر د البيض عندي حجم صغير، نتوما ديروا الا عندكم صفر د البيض صغير ديروا 4. وميم طون بقات دوروا هذا الخليط، ما تغفلوش عليه. غادي بقى الدوره هذا وبقات حيت سينو غتكحل لكم. بدات غادي نجلس حتى نذوب الخليط وغادي نجيبو باش ما يتحرق. بنات المرحله الاولى غادي ندير هانتوما غتشوفوا هاد سميتو، غادي ندير واحد 2 قطرات ديال الحامض، غير 2 شويه كتشوفوا. وغادي ندير هاد سميتو، غادي نضرب هاد البيض واحد شويه، غير شويه ماشي بزاف، غير شويه، غير زعما تخلط. تقدروا تديروا غير بالفرشيطه. بسم الله.
هذا الخليط ديال الشوكولات البنات، الشوكولات ما كتشوفوش الشوكولات، غادي نديرو في هذا الخليط ديال الصفر د البيض. غنخلطو شويه البنات. الا خفتو ما تحرق لكم الشوكولا في الميكرووند ديروه بان ماغي الاحسن. انا راه درتو بقيت كنخلط او ميم طون، قطعت معكم حتى باش نقابلها. هذه هي المرحله الثانيه يا البنات. غادي تخلطوا، هانتوما كتشوفوا غتخلطوا هذا الخليط. ويبدا يدخل هذا الشات الصفر. هذه المرحله الثانيه. المرحله الثالثه غادي تطحنوا سميتو البنان البنات. ديروا البنان ولا ديروه بالفرشيطه اللي بغيتو، الاحسن كاع الفرشيطه باش ما يدير. غير انا بغيتو باش يكون داك ليس. غادي ديروا له واحد قطرات ديال الحامض الليمون باش ما يكحالش حتى هو، حيت انا درتو طايب بزاف غادي يخسر ليا ودرتو. بسم الله. البنات غادي نخلطوا مع هذا الخليط هذا. هانتوما كتشوفوا الخليط كي داير. ندير معلقه حيت كيتخلط البنان راه هو داير معلك باقي ليا هنا. الاحسن كاع البنات ديروه بالفرشيطه سي ميو حيت كيبقى نص لاباراي. هانتوما نص لاباراي. البنات هانتوما كتشوفوا غادي تخلطوا هذا الخليط سميتو الشوكولاته مع صفر البيض مع البنان. تخلطوا مزيان حتى يتخلط هادشي باش يتجان زعما ما يبقى حتى شي حاجه الجناب ولا شي حاجه حيت سينو الشوكولا تقصح. الريحه اللي كتعطيها البنات يا سلام ما نقول لكمش، الريحه زوينه منعشه. باغونط البنات هادشي غادي منين نكمل غادي يكون في المجمد الفوق واحد ساعه ساعتين، ما غاديش يتجمد، غادي يكون موس شوكولا. شوفوا البنات خليط منعش زوين. حيت فيه كاع هادشي يبقى. غادي نديرو على جنب البنات وغادي ندوز للمرحله الثانيه. انا محتاجه لهاد باش نغسلهم. المرحله الثالثه يا البنات اللي غادي ندير معكم هي غادي نخلط ابيض البيض
الهبي يعاود حتى هو باغ كونطخ داكشي باغاي. البنات المرحله الاخيره هي نطرب لكم البيض. هانتوما 6 البيضات ابيض البيض مع 2 معالق ديال السكر. هذا ماشي اوبليغاتوار، ديروا وحده ولا ما ديروا. المهم انا كنفضل نديرو. غادي نطرب هذا ابيض البيض. بسم الله. المرحله الاخيره اللي غادي ندير، هانتوما كتشوفوا البيض راه طربتو حتى ولا زوين بحال هكا. دروكا غادي نبقى نهز سميتو ابيض البيض وغنبقى نديرو هنا شويه بشويه. كتعرفوا العمليه هانتوما، وبقى تطربوا شويه بشويه باش زعما باش يكون عليه الخليط. تيكون منعش البنات في الصيف. من الاحسن الواحد يوجد هادشي بحال هاد المسائل يتوجدوا في البيت ديالنا احسن. كنعرفوا واش كناكلوا، كنعرفوا دروكا كتعرفوا مع هاد الحجر الصحي. ما كنبغيش نخرجوا ديما باش نشريو زعما الحوايج. خصنا نشريو كلشي هادشي نفكروا نشريو ونديرو ان ليست ولا بقى نديرو المسائل ديالنا في الدار ديالنا. درت هذا في ان بول صغيره ولكن ما كاين مشكل غادي نكبو هنا. ريحه البنانه البنات كتعطي زوينه والله البنات. هادشي راه تنديرو لكم هاد الوصفات راه كنجربهم حتى كنجربهم تيكونوا ناجحين عاد كنديرهم. وكندير لكم هادشي البنات حاجه بسيطه باش كلشي يدير. البيض كلشي كيكون عند الناس والحامض والشوكولات. الشوكولات ما فيهاش بزاف، راه فيها غير ابوبري 200 غرام. قابصه صغيره من طابليت صغيره. هانتوما تشوفوا البنات بقى لي غير هاد شويه نخلطو. صافي غادي نخلطو البنات وغادي نديرو في الكؤوس. البنات انا ما غاديش نديرو في الكؤوس الدجاج حيت الا درتو في المجمد غادي تهرسوا ليا. غادي نديرهم في شي كؤوس هادو ديال الميكا. فريمون كانوا عندي كبار وقطعتهم. كانوا عندي في عيد ميلاد ديال بنتي نتوما كتشوفوا. هادو كانوا عندي كبار بزاف وقطعتهم درت فيهم غير هاد شويه وركزت. درت 4 الكيسان. غادي يدير ليا كتر امونا غادي يدير ليا كتر. المهم تخلطوا مزيان حيت كيبقى الخليط في الوسط. ديما بقات دوروا وديروا باش كلشي يتجمع تخلط. صافي البنات هانتوما كتشوفوا الخليط. غادي نقرب لكم شويه الا قدرت استسمح. هانتوما كتشوفوا الخليط كيجي موس. دروكا اش غادي ندير؟ غادي كما قلت لكم غادي نديرو في هذا الكؤوس. غادي نهزو بهاد ايلوش حيت عندي ايلوش كبيره هادي زعما مغرفه وغادي نديرو هنا.
هذا فريمون اللي كلا غادي انا غير نوري لكم. فوالا غادي نكونتيني البنات، غادي نعمر هادو داكشي علاش درتهم في هادو، حيت عرفت كبارين هما، تنشري ديما الحاجه اللي انا كبيره ما عرفت علاش، ما كنبغيش نشري الحاجه صغيره. عندي الكيسان كبار حتى هما بزاف ديال الدجاج، غير هادو باش الليموس دو بريفيرونس خص يكونوا بحال الكيسان ديال البلاستيك، باش الا تهرج شي كاس سي طومبي. نحاول نفرقهم كامل في هاد الكيسان. صافي غادي نفرق هادشي اللي بقى والو. البنات هانتوما كتشوفوا غادي نديرهم في الثلاجه واحد 3 سوايع حتى 4 سوايع، ندير لهم هكا، وغادي نشوف نزينهم بالشوكولات ولا شي حاجه، ولا نخليهم هكا. صافي البنات باش ندوز لكم المرحله زعما الوصفه الثانيه اللي غندير لكم. البنات الوصفه الثانيه لاموس الشوكولا درتو في الثلاجه في الفوق شويه، غادي نبقى نطلع عليه مره باش ما يجمدش بزاف، غادي ننزلو لتحت. الوصفه الثانيه اللي غادي ندير معكم لي كروكيت دو بون دو تير. هما دوك الكريسات صغار ديال البطاطا اللي كتكون فيهم البطاطا، كيكون فيهم الفرماج. المهم المقادير كتكون فيهم البطاطا، القزبور، تيكون فيهم البيض، الفرماج الا بغيتو، الملحه، الغزار، تتكون فيها سميتو اللحم ديال الدجاج ولا اللحم الاخرى. المهم مسائل بسيطه حتى هي. المهم تبعوا معايا وشوفوا الطريقه والمقادير. البنات اللي كيخصني غادي نعاود الطريقه. الخبز المحمص ولا لا شابلور، البنات راه ما عنديش، هزيت غير الخبز وحمصته ودرتو في الفران وهرمشته واحد شويه بهذه الطريقه. كتشوفوا اللي ما عندوش هذه هي الطريقه، حيت هو تيكون زوين. عندي جوج بيضات، غادي نديرو غير الصفر ولا هكا. المهم غادي خاصني زيت العود، زيت العود هي هذه. خاصني الملحه، نوريكم كاع الطريقه البنات. الملحه، عندي الملحه، عندي الابزار، عندي المعدنوس ولا القزبور. خلطوا اللي عندكم، انا غادي ندير هذاك الشيء تيكون عندي ديما. اللحم اللي خلطه مع شويه الملحه والغزار وشويه الزيت في شويه المقله. كتشوفوا عندكم الدجاج، ديروا الدجاج حتى هو تيكون زوين. ما عندكمش ديروا الطون، كاين لي سوليسيون. الفرماج انا عندي هذا، غادي نديرو الفرماج غابي المحكوك. عندكم الاخر داك الصفر ديروه، عندكم موزاريلا ديروها. انا كندير هادشي ديما تيكون عندي موجود في البيت. البطاطا ولا البطاطيز اللي قطعتهم شرائح صغار ودرتهم في الماء مع شويه الملحه وخليتهم طابوا شويه. صافي هادشي اللي كاين البنات. وغادي نديرو بهم خبيزات صغارين ولا بحال دوك لي بودان صغار، غادي نديرو في هذا. المرحله الاولى البنات اللي غادي نديرو نتوما كتشوفوا بول، غادي ديروا فيها هاد البطاطا ولا البطاطيز القدر اللي بغيتو نتوما، وغادي تنعسوها بهاد النعاسه، ولا كتضحكني انا هاد الكلمه.
غادي نديرو اللي ما عندوش يدير الفرشيطه. حتى الفرشيطه كدير زعما لافير، كديروا بها تقادوها مزيان، تبخجوها ولا تنعسوها. فوالا غادي تقادوها مزيان. البنات على فكره اللي بغا يدير الثوم يدير الثوم، اللي بغا يدير البصله يدير البصله. البصله هزوات مع شويه زيت العود حتى هي كتجي زوينه مع هذا الخليط. انا غير تنبغي زعما نبدل بزاف، ما تنبغيش ندير توجور لا ميم شوز. الثومه حتى هي زوينه، الثومه منافع كثيره يا البنات. وتاكدوا مزيان بلا هادشي كلشي زعما دار طبجه مزيان ولا تنعس ولا يكرازي. نقول لكم انا باللغه اللي راح نولفها دروكا. المهم هاد البطاطا راه سهله، غير انا درت واحد الكونتيتي كثيره، درت تقريبا واحد كيلو حتى 2 كيلو. راه كتعرفوا البطاطا ملي كطيب راه متيبقى فيها والو. تاخذوا وقتكم باش ترجعوها مزيان. المهم غادي نخلطها انا بيدي في الاخر، تعرفوا تنبغي انا نخدم بيديا. اللي بغا يدير ليغو البنات يدير ليغو. غسلت يدي باش ندير كلشي هادشي. كنتاكد مزيان بلا راه باقي فيها شويه، شتي باقي فيها واحد شويه. كاين كيديرها كويرات وكيدير في وسطها اللحم، حتى هذه زعما طريقه زوينه. صافي البنات غادي نكتفي بهذا القدر اللي الطبجه اللي الطبجه غادي نديرو بيديا ولا بالفرشيطه. نشوف واش كلشي خليط متجانس ولا لا. واحد شويه. المهم هاد لي مورسو صغار تيبقاو سي نورمال. ما بغيتش نديرها في لا ماشين حيت غادي تولي بحال الحريره. ما ديروهاش البنات بسميتو بغيتو غابيوها بديك ديال الكر ديال الخيزو. باقي هذيك عندها شويه، انا كنديرها بهذه الطريقه. دروك البنات غادي نبدا ندير فيها هاد المسائل ديالها. باش دير فيها الكوزه حتى هي كتجي زوينه الكوزه. المهم المنسمات على حساب داكشي اللي بغيتو نتوما والذوق. غندير الملحه والبزار، القزبر ولا المعدنوس اللي عندكم. وكما كنقول لكم غندير انا غير واحد لا كونتيتي صغيره عاود ماشي بزاف. غادي نسمها بسميتو الفرماج. هذا اللي قلت لكم كاين كيديروا الوسط، انا غادي نديرو نخلطو معاها واحد قياس صغير. غنردو للثلاجه باش ما صافي درت الفرماج. غادي ندير الزيت واحد شويه باش يجمع الخليط، وغادي يبقاو ليا البيض هما اللي بقاو ليا. بسم الله. غادي ندير وحده حتى لجوج اللي عندكم. هانتوما كتشوفوا البنات غادي تخلطوا هذا الخليط، غتخلطوه مزيان باش يبان لكم. المهم راه وذوقوا الملحه كما قلت لكم. اللي بغا يدير سميتو، اللي بغا يدير الثومه يديرها، اللي بغا يدير البصله يديرها. واحد حر يدير داكشي اللي بغا.
انا كنوري لكم هادشي اللي كنعرف انا. دو بريفيرونس البنات هادي الا كورناها تكون في الثلاجه نورمالمون باش تقبط، حيت هي سي با فاسيل باش تجمعها. نتوما شفتوا كي دايره جاريه، تكون واحد شويه في الثلاجه حتى تجمع واحد شويه. هاد الواحد يبدا بها. غادي نشوف الا تجمعات ليا ما تجمعات ليا، غادي نديرها في الثلاجه. البنات انا درت لها شويه الماء حيت مع البطاطا كتلصق. غادي نجرب. ديروا يديكم في شويه الماء هكا سي نورمال بحال هكا، غادي تهزوا هاد الكويرات صغار هانتوما شفتوا. غادي ديروا واحد الحفره صغيره، شتي يبان لكم حفره صغيره بحال هكا، وديروا هاد اللحم. هاد اللحم بغيتو تخلطوها خلطوها بحال هكا، ديروا الوسط بحال هكا وجمعوها. صافي هاد التجمع فوالا مع الماء. راه الماء نورمالمون كيجمع سميتو. البنات الكريسات الصغار ديروا الحجم اللي بغيتو. انا غادي الا خفتو غادي تلصق لكم في الطبسيل. ديروا شويه سميتو، ديروا شويه ديال لا فارين. غادي ندير معكم الثانيه. نتوما كتسدوا بحال هكا تتجي زوينه بحال هكا، وديروا الحجم اللي بغيتو نتوما. ديروا ليها هكا. غادي نقدر نديرهم انا نقدر نديرهم في الثلاجه حتى يقبضوا راسهم واحد شويه. عاد ندير زعما المسائل كاع اللي فيها علاش لا ما غاش تكون بنينه. فوالا هانتوما كتشوفوا. ديروا الاحجام اللي بغيتو، طويل قصير زعما. المهم قلت نديرها في ديك الكبير، نديرها في هذا مي بون جي شونجي دافي. غادي نديرها غير هادشي حيت شفت البطاطا ما عنديش بزاف البنات. البطاطا عندي شويه، واخا مالغري درت 2 كيلو ما جاتنيش هي هذيك، ماشي بزاف. باش ندير لكم غير 2 في الطبسيل سا سفي با. فوالا هانتوما كتغمسوا يديكم في الماء هو الاول، عاد هزوا البطاطا. سي فاسيل ابخي ما كتعجن ما والو. هذه الطريقه لاستيوس غادي نعطيكم النصيحه اللي غادي نعطي لكم المبتدئات بيان سور. تنقول ديما المبتدئات. هذه ما بغاش يديرها في الفران، انا دو بريفيرونس نقليها. فوالا نقليها. هانتوما البنات كتشوفوا غادي نغمس يديا. غادي ندير شويه خبيزات صغار بحال هكا دي غاليت، ونص الثاني غادي نديرو مستطيل بحال سميتو بحال النار. هادشي زوين في الصيف البنات. هاد الوصفات اللي درت لكم البنات كلشي صيفيه. هاد تيتكلوا هادو زوينين. فرمشه العين هادو اللي موسو الشوكولاته حتى هما زوينين. هانتوما تشوفوها. هذا غادي نزيد معكم وحده ولا الثانيه. كما قلت لكم ديروهم كبار ديروهم كبار. انا ندير هذا الحجم الصغير. كنعرف بنتي كتبغي هذا الشيء. هي مع لا بيري لي بوم دو تيغ راه صاحبين، ولا شي حاجه تقول لك فريت بيري. الدري الصغار كاع كلشي كيبغيو هذا الشيء البنات.
خليهم شويه في الثلاجه حتى يبردوا شويه في الفريغو الفوق. قطعوا راسهم الا بغيتو، ما بغيتوش ديروهم سيغ بلاص، علاش لا. اللي نجحات ليه العمليه يدير سيغ بلاص. انا غادي نشوف نقدر نخليهم نقدر لا. ما عندكمش البنات هذا اللحم بحال هكا ديروا الفرماج، قطعوا الفرماج اوندي داك الكبير زعما قطعوه بحال الطريفات الصغار وديروه الوسط. تيكون حتى هو زوين البنات. غادي نكتفي البنات بهذا الشيء، ماش طول معكم. البنات انا كملت هاد لي كروكيت دو بوم دو تير، هاد الكريسه ديال البطاطا. انا درت لهم شويه د الفارين باش ما زعما باش ما يتلصقوش في الطبسيل. فوالا، ودرتهم واحد 5 دقائق حتى ل10. تقدروا تخليوهم البنات، كتساعدوا باش ديروا هادشي مزيان. فوالا، وغير باش نوري لكم اش درت، المراحل اللي درت ليه البنات. غادي نبدا معكم. نتوما كتشوفوا غادي نهزو هاد الكريسه، غادي نديروها غادي ندوزوها في الصفر ديال البيض. والبيضه انا درت بيضه كامله، نتوما كتشوفوا. غادي ديروها في الخبز المحمص، الدوره غير هكا واحد شويه صافي، خليوهاش بزاف. غندير واحد البنات ديروا هنا في الطبسيل، ديروا ديما البيض الدقيق باش تقبط لكم الخليط. ندير معكم غير هادو باش غادي كاع شويه. ما تخليوهاش بزاف حيت الا خليتوها نتوما كتشوفوا. هادو غادي نديروها على جنب، هادي حتى هي صافي. وغادي ندوروهم في الخبز المحمص بحال هكا. خذوا وقتكم ديما كنقولها لكم، وديروا شويه بشويه. قدور واحد شويه، هادي كاع تهرست ليا مي بون. صافي اللي درتوهم ما تقيسوهمش حيت هما ساهلين يتكسروا. غادي نعاود ندير معكم حيت المقله كبيره عندي. المقله عندي مقله كبيره. شي كيبغي الخاطر حيت لي بوم دو تير البطاطيس زعما فراجيل هي، تعرفوا هي كتلصق ديجا في الطبسيل. ما درتوهاش. من الصحيح البنات ديروها نص ساعه في الثلاجه، زعما الا بغيتي تكون لكم زعما الا ما زربانينش احسن في الثلاجه. اللي زرب يدير سميتو. بحال دوكا انا بغيت ناكلهم، بغيت زعما باش نخليهم حتى العشيه. هادو زوينين كاع يتكونجلاو، يديروا في الكونجيلاسيون. هانتوما كتشوفوا البنات. غادي ندير معكم باقي هاد 3. ليا البنات راه الجيران عندهم الموسيقى مع دركا سخون الحال. انا حليت الشرجم، عندي الفوازان ديالي طالقين هما.
نمسح الطاوله حيت مكنبغيش طبيعه العمل تكون موسخه. درت البنات هاد جوج طباصل فيهم هذا داك سميتو هذاك النشاف باش ينشفوا ليا سميتو. نتوما البنات باش نوري لكم نسيت ما وريت لكمش زعما هاد لي كروكيت، هاد لي غاليت دو بوم دو تير ولا كيما كلشي كيقول ليهم. نتوما كتشوفوا هادو درت ليهم ليسي طابو، هاد ثلاثه درتهم زعما باش نشوف الزيت واش طارت. درت ليسي ديال هاد سميتو صافي. اللي طيبات قلبوها شويه، انا خليتهم كاع بزاف، نقص شويه العافيه. نورمالمون ما خصش الواحد يقيسهم طيبوا. كتشوفوا هانتوما جاو رائعين البنات. او بليس راه ما خليتهمش في الثلاجه بزاف، زعما انا قلت لكم زعما الا ما زربانينش ديروهم في الفوق المجمد حتى تبغيوهم عاد كتجبدوهم. هانتوما البنات كتشوفوهم محمرين. جاو داكشي اللي بغيت بحال هذا. والله ديما ما تيخيبنيش معاكم. هانتوما بنات وصلت لنهايه الحلقه. جوج وصفات اللي درت لكم منعشه، جوج وصفات ديال لي كروكيت او بوم دو تير ولا ديال البطاطس، هذوك الخبيزات الصغار ديال لي بوم دو تير جاو زوينين. فوالا غنوري لكم بحال هذا. درت هذا الشكل طويل البنات، هذا الطويل، وزينته بمطيشه وتقدروا تاكلوه بالمايونيز ولا اي صوص عندكم كاينه. المهم هما زوينين. تقدروا تكون جليهم، تقدروا درت هاد دواور هادو طوال، هاد الشكل طويل. ثم جاو زوينين البنات. والشكل الثاني اللي درت هاد الدواور، هادو دواور خبيزات صغار بحال فوالا حتى هما جاو زوينين. فوالا. والشكل الثاني اللي غادي نوري لكم هو لي كلاص. لي كلاص يا سلام منعش. درت باقي واحد جوج تما باقيين في الثلاجه. هانتوما كتشوفوا جاو زوينين. فوالا واش غنقول لكم، شوكولا تقدروا تزينوهم بالشوكولا، تقدروا تخليهم هكاك. هما راه داكشي كاع اللي فيهم زوين، بنان الشوكولات كاع دوك المنسمات اللي درت فيهم جاو زوينين البنات. وبحال العاده الا عجبتكم هاد جوج وصفات ما تنساوش اللايك والمشاركه في القناه ودعموني وقولوا لي هادشي كيعجبكم ولا ما كيعجبكم. فضلا وليس امرا. كنشكركم جميعا وكنقول لكم الى اللقاء، الى الحلقه المقبله ان شاء الله، الفيديو ان شاء الله.